بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر له. فمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسٍ وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. هذا بيان من الله تبارك وتعالى لسنته في عباده سبحانه وتعالى المؤمنين والكافرين، والمآل الذي سيؤول إليه كلا في الآخرة. قال جل وعلا: إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات. الله سبحانه وتعالى هو الذي يدخلهم، فهو ربهم وقد كان وليهم ومولاهم في هذه الدنيا، وهم الذين نصروه وقاموا لإعلاء كلمته سبحانه وتعالى. هذه الآيات في سورة القتال، سورة محمد، والتي فيها أمر الله تبارك وتعالى بأن يحملوا هذه الرسالة وانصروا الله. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. فهنا الله تبارك وتعالى يخبر هؤلاء المؤمنين الذين قاموا بأعلى الأمور في الإسلام وأشرفها وأثقلها على النفوس، وهو القتال في سبيل الله الذي حملهم الله عز وجل إياه. فقال: إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات بساتين تجري من تحتها الأنهار، من تحت أشجارها وقصورها الأنهار. ثم قال: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون. هذه متعتهم في الدنيا، حياتهم للدنيا، يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام، دون فكر، دون عقل، دون فهم. يأكل فقط، يأكل ليأكل، يعيش كأنه يعيش ليأكل كالبهيمة. لم يذكر الله تبارك وتعالى أن هذا الطعام هذا خلقه. فلينظر الإنسان إلى طعامه: أن صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. لا بد للإنسان أن يتذكر هذا، أن هذا رزق الله تبارك وتعالى، وأنه لو اجتمع أهل السماوات والأرض على أن يخلقوا حبة أرز واحدة، حبة قمح واحدة، ما استطاعوا أن يفعلوا هذا. هذا فعل الله تبارك وتعالى. فهذا طعام ما يسر هذا التيسير ولا قدم لك على هذا النحو إلا بسنن إلهية كبيرة عظيمة جدا كانت، حتى كان هذا خلق عظيم من الله تبارك وتعالى. إنزال المطر من السماء، شق الأرض بالنبات، إخراج هذا النبات آية من آيات الله عز وجل. كيف بذرة تبذر في الأرض فينميها الله تبارك وتعالى. أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. ما تنظروا هذا؟ هذه الأنعام التي سخرها الله تبارك وتعالى لكم، تذبحون منها، تأكلون لحومها، تشربون ألبانها، تكتسون بأصوافها وأوبارها وأشعارها. ما هذا؟ لا المؤمن يعلم هذا ويشكر الله تبارك وتعالى. يشرب الشربة فيحمده عليه، ويأكل اللقمة فيحمده عليها، وينظر هذا في خلق الله تبارك وتعالى ويشكر الله تبارك وتعالى على هذه النعم. لكن الكافر لا،
الكافر كالبهيمة، يجمع من هذا ويأكل دون أي فكر ودون أي نظر ودون أي اعتبار ودون نظر إلى أن من خلق هذا ومن يسره وإلى أين يسير، كما تأكل الأنعام. قال جل وعلا: والنار مثوى لهم. هذه في الآخرة هؤلاء يجمعون إلى النار عياذا بالله، حطب جهنم هؤلاء. ثم قال جل وعلا: وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. كأي كثيرا، يعني كثير من القرى. هذا خبر الله تبارك وتعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم من القرية المدينة العظيمة التي يعني يقرأ فيها الضيف إذا نزلها من كثرة مساكنها، أو المجموعة تجمع فيها المساكن الكثيرة. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك، كانت أكثر قوة يعني أهلها من قريتك من مكة التي أخرجتك، قريتك التي أخرجتك أهل مكة، فإنهم أخرجوا النبي صلى الله عليه وسلم عندما تآمروا على قتله وقالوا خلاص النبي لا حل لنا معه لأن دينه انتشر، حيبدأ ينتشر في العرب وديت إلا بديت. قالوا نقتله الأول، قالوا نقيده في مكة ونثبته فيها فلا يخرج فنأسره فيها ونغلق عليه لا يصل إلى أحد ولا يصل إليه أحد، أو نخرجه منها طردا أو أن نقتله. واتفقوا على قتله. لما كان بهذا الأمر اضطر النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن يخرج من مكة اختيارا سرا صلوات الله والسلام عليه ويهاجر إلى المدينة. فقريته التي أخرجته مكة. الله تبارك وتعالى يخبره يقول له: كم من القرى السابقة أشد من أهل مكة. وين أهل مكة وقوتهم؟ من قوم فرعون وقوتهم، من عاد القبيلة العاتية القوية، وهنا من ثمود. قريش لم تكن كثمود، وقريش لم تكن كعاد، ولم يكن كقوم فرعون، وكذلك ما كانوا كقوم نوح. فكم من القرى كان أهلها وكفارها أشد قوة من الكفار الذين عاندوا النبي صلى الله عليه وسلم في مكة. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك هذه أهلكناهم فلا ناصر لهم. أهلكهم الله تبارك وتعالى إهلاك أبادهم الله تبارك وتعالى واستأصل شأفتهم، وكانوا أعظم قوة من هؤلاء، فلا ناصر لهم. لم يكن هناك أحد يستطيع أحد أن ينصرهم من دون الله تبارك وتعالى ويمنع عنهم يعني هلاك الله تبارك وتعالى. هذا تثبيت لأهل الإيمان وتطمين لهم وبيان أنهم مع الله تبارك وتعالى، وأنه مهما قابلتهم من قوة من القوى فالله أكبر من هذه القوى. هذا صنيع الله تبارك وتعالى في من كانوا أطغى وأفجر وأكثر ظلما من القرى السابقة. انظروا كيف أهلكهم الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مقارنة بين النبي صلوات الله وسلامه عليه الذي على الدين وبين هؤلاء الكفار من أمثال أبي جهل وأمية بن خلف وأبي وغيره والعاص بن وائل السهمي وغيرهم من أهل الكفر. أفمن كان على بينة من ربه، بينة برهان ثابت بين واضح من ربه النبي وأهل الإيمان. أفمن كان على بينة، وهذه البينة من ربه برهان ثابت من الله تبارك وتعالى، فهذا كتابه المنزل، وهذا وحيه، وهذا جبريل عليه السلام، وهذا صراط الله تبارك وتعالى المستقيم، والنبي على ثبات من هذا، وأن هذا طريقه، وأنه لا بد أن ينتصر في نهاية المطاف على كل قوة تناوئه. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله. زين جمل، أصبح يعني هذا عمله السيء جميل في نظره، والكفار أعمالهم كلها سيئة. اعتقادهم في الله سيء، أن له بنات واعتقادهم في هذه آلهتهم اعتقاد سيء. هذه الآلهة هذه يعبدونها يألهونها يظنون أنها تقربهم من الله تبارك وتعالى، والحال أنها سراب خادع. ما لها أي حقيقة، ليست لها أي حقيقة، ما لها أي حقيقة في النصر. لا تستطيع أن تدفع عن نفسها فضلا عن أن تدفع عن غيرها.
زين لهم أن دينهم هذا الباطل هو الذي ينتصر عن الحق، وأن محمد على الباطل، وأن دينه هو الباطل، وأنهم ما هم عليه هو الحق، وأنه هذا الباطل هذا سيغلب هذا الحق. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. فنظروا إلى الدين الحق بأنه أمر مختلق مكذوب، ونظروا إلى دينهم الباطل المختلق المكذوب الذي افتروه بأهوائهم أنه هو الحق، وأنه هو الثابت، وأن هذا هو الجميل، وأن هذا هو الذي يجب أن ينصر. سبحان الله. فالله تبارك وتعالى يعني يعطينا هذه المقارنة بين دينه سبحانه وتعالى، بين دينه وبين هذا الدين الباطل، بين رسوله المؤيد بالوحي من عنده سبحانه وتعالى الذي على الحق المبين، وبين هؤلاء الذين على هذا الباطل. وقد جمل هذا الباطل في نظرهم وحسن، وأصبح هذا عندهم هو الشيء المستقر الثابت، وما عند النبي صلى الله عليه وسلم هو الباطل الذاهب. أفمن كان على بينة من ربه محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه كمن زين له سوء عمله. أبو جهل وأبو لهب وهؤلاء الكفار حسنت لهم أعمالهم السيئة واتبعوا أهواءهم. إمامهم وقائدهم هو الهوى، ما تهواه النفس، أي شيء يلمع في الذهن ويحبب إلى النفس يقولوه. أما إن هذا هو اختبروه هو حق ما هو حق، لا. فالتمع في أذهانهم أن الملائكة بنات الله، إذن خلاص التمع في أذهانهم أن لا بعث ولا نشور، وأن هذه هي حياة الدنيا فقط. هذه ديت أنهم يعيشون ليعيشوا ويأكلوا ليتمتعوا، وتنتهي الحفلة وتنتهي خلاص. هذا ديت ما يبيحون ويحرمون بأهوائهم، هذه للآلهة، هذه لكذا، هذا لكذا، ديت بدون أن يكون لهم برهان في كل ما يعني يأخذونه وما يدعونه إلا مجرد اتباع الهوى. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. سؤال يراد به التقرير والنظر والاعتبار في حال أهل الإيمان وحال أهل الكفران، في من هو على الحق المبين ومن هو في الضلال المستبين. لكن هذا الذي في الضلال المستبين قد ظهر له ضلاله بأنه الحق المبين. سبحان الله العظيم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. ثم ذكر الله تبارك وتعالى المآل لهؤلاء وهؤلاء أيضا، وذكره الله تبارك وتعالى بصيغة المقارنة، أن يعرض هذه الصفحة وهذه الصفحة في آية واحدة أمام النظر. قال جل وعلا: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات، ومغفرة من ربهم. كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. انظر هذه المقابلة والتي يعرضها الله تبارك وتعالى في آية واحدة من كتابه العظيم هذا الجليل، ويعرض الله تبارك وتعالى أمامنا الصورتين يعني مكتملتين هنا وهنا، فلينظر الإنسان. سؤال يراد به التقرير والنظر والاعتبار، اعتبار حال هذا الفريق وحال هذا الفريق، محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه ومن اتبعه، وهذا أبو جهل على رأس هذا الفريق الثاني وأصحابه ومن اتبعه في الضلال. قال جل وعلا: مثل الجنة التي وعد المتقون. الجنة التي وعدها الله تبارك وتعالى للمتقين، المتقين الذين خافوه سبحانه وتعالى من عباده، وجعلوا بينهم وبين غضبه سبحانه وتعالى حماية ووقاية، حموا أنفسهم سبحانه وتعالى من وقاية الله تبارك وتعالى بأن اتقوا عذاب الله تبارك وتعالى، بأن أطاعوه، آمنوا به سبحانه وتعالى ونصروه وقاموا بالدين الذي أمرهم الله عز وجل القيام به. فهؤلاء المتقون الذين خافوه وساروا في طريقه. مثلها أي صورتها، هذا صورتها وهذه حقيقتها. مثل الجنة التي وعد المتقون، وهنا جاء وعد بالبناء لمن لم يسمى فاعله، وواعدهم هو الله تبارك وتعالى، والله لا يخلف وعده.
فيها في هذه الجنة أنهار من ماء غير آسن، أنهار تجري من ماء غير آسن. آسن متغير، فالماء في الدنيا وخاصة العذب إذا جرى فإنه بعد مدة إذا مكث فإنه يتغير، إذا ترك يتغير، تظهر فيه طحالبه ويتغير طعمه وريحه. لا، ماء الجنة ماء خالص لا يدخله أي فساد ولا أي تغير، من ماء غير آسن. وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، لبن يظل لبن على طول، لا يحمض ولا يتلف ولا ديت، وإنما هو لبن كأنه حلب ديت. وهو أنهار تجري كذلك. وأنهار الجنة بغير أخاديد وبغير شقوق، أنهار الجنة إنما تجري على سطحة أرضها دون أخدود ودون شقوق في الأرض، فأنهار تجري من لبن لم يتغير طعمه ولا يتغير طعمه، يبقى على طعمه هو، فلا يكون لا يحمض ولا يدخل إليه فساد. وأنهار من خمر لذة للشاربين، أنهار تجري كذلك من خمر الآخرة لذة للشاربين، يلتذون بها التذاذا، تحصل بها اللذة والنشوة ولا يحصل بها سكر، لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون، لا يحصل بها سكر وضياع العقل، ولا يحصل بها ما يحصل لخمر الدنيا من الانتهاء، فهي أنهار والنزف وامتلاء البطن بها. فإن شارب الخمر في الدنيا إذا أكثر من الشراب فسد عنده كل شيء، فسدت معدته واضطر إلى أن يقذف ويخرج هذا، وفسد عقله، هناك لا فسد فيه. وإنما خمر للالتذاذ، لا تشرب إلا للذة والنشوة واجتماع الصحب عليها، صحب الجنة. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين الخمر، لا يصدعون عنها ولا ينزفون. فما في تصدع عنها، إنه يتصدع عنها بمعنى أنه خلاص يصل إلى حد خلاص التخمة والقرف من الشرب والامتلاء، لا، فمهما شرب منها لا يشعر بثقل بها، ولا ينزفون ما في بطونهم فيخرجونه، وكذلك لا تنتهي خمرهم بل هم في التذاذ الديم. وقال جل وعلا: يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم، كما يحصل للشرب في الدنيا، فإنهم بعد أن تلعبوا الخمر برؤوسهم لا بد أن يسب بعضهم بعضا ويشتم بعضهم وقد يقتل بعضهم بعضا، فيحصل التنازع. لا، أهل الجنة شراب أهل الجنة مختلف عن هذا. قال جل وعلا: وأنهار من خمر لذة للشاربين، تشرب للالتذاذ والتمتع. وأنهار من عسل مصفى، أنهار كذلك تجري بلا أخديد من عسل مصفى. العسل في الدنيا إذا أخذ من خلاياه لا بد من تصفيته ودي حتى يكون ديت، لأنه يأتي مع الحصى مع الشمع مع حبوب اللقاح مع غيرها، لا بد من أن يصفى المرة والديت. أما عسل الجنة فإنه يجري أنهارا ولا يؤخذ مشتارا، إنما يجري أنهارا في الجنة وهو مصفى خالص. ثم ولهم فيها من كل الثمرات، لهم في الجنة من كل الثمرات مما رزقوا شبها له في الدنيا ليأنسوا به في الآخرة. رمان في الجنة في رمان، في أعناب في الجنة في أعناب، في تين في الجنة في تين، لكن هناك ثمرات وفواكه ما رأوها قط ولا كانت لها مثيل مما رزقوا منه في الدنيا. ففيها هذا وهذا، فيها الأول كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها، ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. فيؤتوا به متشابها بثمار الجنة عن ثمار الدنيا متشابه، قد يكون ثمر رمان الجنة متشابه معه،
لكنه الحقيقة والطعوم مختلفة تمام الاختلاف. كما يقول ابن عباس: ليس في الجنة ما ذكر لكم إلا الأسماء. فيه اسم رمان ورمان، فيها فاكهة ونخل ورمان، فالفاكهة فاكهة والنخل والرمان، لكن أسماء. وأما الحقائق فمختلفة، مختلفة في هذه الحقائق طعوما وحلاوة وأشكالا وبقاء. ولهم فيها من كل الثمرات مما عرفوه ومما لم يعرفوه، أعددت لعباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ثم ومغفرة من ربهم أكمل وأعلى وأفضل من كل هذا. مغفرة من ربهم، مسامحة من الله تبارك وتعالى لهم ومغفرة لذنوبهم، هذا يكفي. هذا فوق كل هذه شعورهم بأن الله تبارك وتعالى قد سامحهم وعفى عنهم وأزال معاصيهم، وبالتالي حصل منهم سبحانه وتعالى الرضوان لهم. فهذا أكمل وأعلى من متعهم هذه الحسية التي يتمتعون بها. ومغفرة من ربهم، فهذا حال أهل الإيمان. هل هذا الحال حال أهل الكفران كمن هو خالد في النار؟ هل يكون حال هؤلاء كحال من هو خالد في النار؟ والخالد عفوا هو الباقي فيها بقاء لا ينقطع. وفين؟ في النار. وأي نار؟ نار الآخرة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، التي تخترق جسم الكافر عفوا إلى فؤاده، إلى قلبه، وتخترق جسم الكافر. والحال أن هذا الكافر جلده مسيرة 3 أيام، وهي نار موقدة تشتعل في الأجساد وتشتعل بالأحجار. الأحجار وقود لها، وقودها الناس والحجارة. يقول النبي: ناركم هذه النار التي يعني نار الدنيا جزء من 70 جزءا من نار الآخرة. قال رسول الله: إن كانت لكافية. يعني لو أن العذاب في الآخرة بهذه النار نار شبيه بنار الدنيا لتكفي يعني في الإيلام وفي العذاب. قال النبي: ولكنها فضلت عليها ب69 جزءا، كل جزء مثل حرها. يعني اضرب بعد ذلك ضرب مضاعف على طول هذه الحرارة في 70 مرة، تضرب في نفسها 70 مرة لتكون تلك حرارة نار الآخرة عياذا بالله. كمن هو خالد في النار، النار هذه النار نار الآخرة، وهو خالد باقي فيها بقاء لا ينقطع. فإن النار لا تقتله لا تميته، يبقى فيها على هذا النحو، وهي كافية. لو كان هناك سبب للموت لكانت هي أعظم أسبابه ولانتهى الإنسان فيها في لحظة واحدة، لكنها لا تقتل، لا تميته، لا هي ولا الأسباب الأخرى من أسباب العذاب التي هو في مثل هذا السبب من الماء الحميم، من الضرب بالمقامع، المقمع التي لو نزلت على جبل من جبال الدنيا لهدت، لكنها لا يبقى هذا الكافر باقي. كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم عياذا بالله. ماء لكنه ليس كماء الدنيا، فماء الدنيا رقيق شفاف لا رائحة منتنة له، صافي، لكن ماء هذا الذي يشربونه عياذا بالله ماء حميم، حميم بلغ حده من الحرارة. وهذا الماء ليس بهذا ماء غليظ، كما قال تبارك وتعالى: وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. فهو ماء كالمهل، كالمعدن المذاب، إذن هو غليظ ثقيل. فانظر الحديد إذا أذيب أو الرصاص إذا أذيب فإنه يكون كثيف، كثافته عالية. فهذا ماء الآخرة على هذا اليد بهذه الكثافة. يقول الله: بماء كالمهل يشوي الوجوه، يعني قبل أن يشربه فيشوي وجهه من الحرارة المنبعثة منه
عياذا بالله. وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم، عندما يصل إلى الأمعاء فيقطع هذه الأمعاء. وانظر من يعذب بهذا العذاب وهو خالد في هذا، وكما قال تبارك وتعالى: ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت. إذن هذه صورتين، هاتان صورتان، هذه صورة أهل الإيمان وهذه صورة أهل الكفران. هذا المآل الذي يكونون عليه. انظر المآل الذي خيبهم الله تبارك وتعالى في الدنيا بأن أضل أعمالهم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم في الدنيا، فيعملوا ويجتهدوا وكذا وكذا لهدم الإسلام، ثم ينتصر الإسلام ويهدمونهم، فعملهم إلى ضلال. يعمل في الدنيا ويكد وكذا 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 ليسعد وتكون بهذا له الشقاوة، فهو في الدنيا حاله حال شقوة وحال ضلال، ماشي بالضلال، وهذا حاله في الآخرة. وانظر أهل الإيمان فإن الله تبارك وتعالى ينصرهم في الدنيا، يؤيدهم، الله وليهم، يثبتهم، تكون العاقبة الحسنة لهم في الدنيا، وهذه عاقبتهم الحسنة في الآخرة. فأهل الإيمان في حسن دائم، في نعيم دائم في الدنيا والآخرة، وأهل الكفران في تعس، كما قال الله تبارك وتعالى: فالتعس لهم أضل. تعاسة هنا في الدنيا، وتعاسة الآخرة أكبر. ولنكن على ذكر من هذه الآية دائما: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آس، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات، ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار، وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ثم قال بعد ذلك مصور ومبين حال هؤلاء الصادين عن سبيل الله أنهم أهل غفلة وأهل جهل وأهل عمى. قال جل وعلا: ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. منهم بعض من هؤلاء الكفار والمنافقون يظهر الإيمان لكنهم يعني مبطنون للكفر. ومنهم من يستمع إليك، أحيانا يستمع إلى الرسول، يستمع لهذا القرآن، حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. ما فقهوا، والنبي صلى الله عليه وسلم ببيانه قد أوتي جوامع الكلم، ولا أفصح منه ولا أعلم منه بالعربية، ولا يعني أبلغ منه فيما يريد أن يبلغه عن ربه سبحانه وتعالى. والكتاب المنزل إليه كتاب ميسر للذكر، واضح بين، رسالة الله تبارك وتعالى واضحة بينة، ما يمكن هناك يعني أي تعقيد يقف فيها. لكن هؤلاء يأتون إلى مجلس النبي صلى الله عليه وسلم يسمعون منه ويسمعون بيانه المبين وهذا الكتاب المستبين، يسمعونه ثم يخرجون ويقولون ماذا قال آنفا. لا يفقهون ولا يفهمون ما الذي قاله النبي صلى الله عليه وسلم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم، يسألوا أهل العلم ماذا قال آنفا. سؤال إما ماذا قال آنفا للاستهزاء والاحتقار، إيش شو اللي قالوا يعني محمد صلوات الله والسلام عليه، أو للاستهانة أنهم ما فهموا هذا الكلام الذي يقوله. قال جل وعلا: أولئك الذين طبع الله على قلوبهم. الطبع يعني أغلقها وقفلها فلا يدخل إليها نور الإيمان. واتبعوا أهواءهم، واتبعوا أهواءهم، ما هو في هواه هو الحق، فأي شيء يقدم له بعد ذلك ما لا يتناسب معه، لا يرى أن هذا مناسب له، فلذلك يرفض كل ما يقدم حتى لو كان هو الحق، لا يقدم لأنه تابع لهواه. سنعود إن شاء الله إلى هذه الآية في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.